السلام عليكم ورحمة الله متابعيني، وحسب طلبكم رجعت اليوم أسوي لكم الطرشانة بفيديو جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. راح نبدي سوية. راح أخلي هنا خشوق من الأكل من الزبد أذوبهم. أحمس الطرشانة بالبداية. ما راح أضيف اللحم بالبداية، لأن أنا كل اللحم مالتي أحمسه بالبداية ورا ما أنظف من عنده الزفرة أحمسه. يلا أخليه بالجدر، فما راح أحتاج أحمسه مرة الأخرى. أحمس رأسا الطرشانة أضيفها. والعلوشة اللي عندي إياها هنا لينة مو قوية، المفروض العلوشة تكون يابسة مثل الطرشانة، بس ما متوفرة هنا، فخليت هذه اللينة وراح أضيفها بالأخير، ما حخليها بالبداية. الطريقة مال الطرشانة الأصلية إنه لازم تنحمس العلوشة والطرشانة سوية. ولا حطولها عليكم يا حبايب. هنا خليت المي مال اللحم اللي سالقة من بيه اللحم، مي اللحم اللي سالقته أني هنا بدون ملح. المي اللي خالته هنا مال اللحم يكون بلا ملح من أثناء سلق اللحم مالتي. أغلبية الناس الطرشانة ما ياكلوها كوجبة رئيسية ويا التمن، يعتبروها كحلا، وجبة ثانوية بالأخير، يعني يحلون بيها ورا الغداء. فلذلك أنا إيش راح أسوي هسه؟ الفاصوليا هاي طريقتي بيها. هاي مقدار مال الفاصوليا مالتي ما منقعة نهائيا، لا قبل اليوم ولا ليلة كاملة ولا بالمجمدة. مجرد ما أخليها وأخلي لها مي عادي، لا دافي ولا حار ولا بارد، مي عادي من البوري مفور، وأغطيها. راح أتركها تفور لمدة 10 دقايق وأرجع أطفيها. ورا 10 دقايق تشوفون هاي كلها طايفة لي فوق. انتظر نص ساعة كاملة، ورا النص ساعة أرجع مرة اللوغ أشغلها. هنا عندي الطرشانة استوت وكملت. راح أخلي لها شوية عصا شكر مقدار تقريبا خاشوقتين مال الأكل، حسب انتم مقداركم تضوبون حالاتها. احنا ما نحبها كلش حلوة، تكون حلوة حامضة. أساوي الطرشانة والشكر سوية كامل، وبدا تشوفون ميها قليل حسب رغبتكم انتم شلون تريدوها، تحبون بيها مية هواية، نحبها ناشفة يعني تنشال مثل الحلاوة. أظل أساوي بيها أساوي لحد ما تكمل. وراها أرجع بعدين أحضر الحبشكلات مال الطرشان. هاي حبشكلات أنا حضرتها كلها، راح أضيفها هسه بالأخير. اللوز سالقته هذا مستوي أصلا، والكشمش أنا غاسلته ومنظفته حاطته بالماعون، ما يحتاج حتى من أحمسه. المهم الشي الأساسي بالطرشان لازم تنحمس بالبداية ويا اللحم، إذا لحمك ما محموس، وشوية زبد. الأفضل الطعم الأفضل شوية زبد، ما عندك زبد مو ضروري، لا تتقيدين، خلي ليش خاشوقة زيت. راح أساويهم همينة. أخلي هسه عصرة ليمون، هاي نص ليمونة مو كاملة، راح أعصرها عصرة من عدها. ليش الليمون؟ حتى لا تشكر، لا شكر لا تصير مثل المربى المشكرة ورا ما تنطفي وتبرد، حتى يعني قصدي ما يتبلور الشكر أو شي، يعني إذا مفتهمين قصدي. وأخليها على نار ناصية. هسه هنا أنا عندي هي الحب، على قد إيش قد انتي رغبتك، إيش قد يعجبك تريدين تخلين خليه. راح أضيفهم وأضيف وياهم همينة هي المطحون حسب الرغبة. هاي الطرشانة بهذه الطريقة. الطرشانة تنطبخ بأكثر من طرق، يخلوا لها أكو أغلبية المحافظات العراقية تطبخها بأكثر من طريقة. ناس تخلي لها الحمص المجروش، ناس تخلي لها المعجون. احنا صراحة هاي طريقتنا يجي ناكلها. الفاصوليا هسه رجعت لها، تشوفون هذا كله الطايف لي فوق، هذا راح انتظر خلال نص ساعة، يلا ارجع اعلقها من جديد اباوع. هسه ورا نص ساعة كله نزل لي جوا. إذا ألقى بعد طيف ورا النص ساعة مثلا حباية حبايتين، يعني معناتها هاي ما تستوي الفاصوليا معصية، فأطلعها بديه. الظاهر هاي الفاصوليا نوعيتها زينة، أنا ما مجربتها، هاي جديدة أول مرة راح حتى أطبخها. هاي هنا عندي تشوفون الطرشانة كملت طفيتها. هسه بين ما تفور الفاصوليا وتستوي راح أحمس لها البصل. عندي راس بصل تقريبا وسط، وعندي فد سنين ثوم ثرمتهم ناعم، خلي عليهم زيت وشوية ملح وأحمسهم.
قلبه قلبتين، وأخليه على نار هادئة. البصل يمص شوية لين ما هسه رجعنا البصل يتحمر كامل. راح أضيف خاشوقتين مال معجون. أنا الفاصوليا أسويها بس بالمعجون، ما أخلي طماطة، حسب بعد كل واحد واللي يعجبه وطريقته. تريدين تخلين معجون، تريدين تبرشين طماطة، تثرون لها طماطة ناعمة. ما أحب أضيف بهارات بالمرق، يعني مو كل المرق أخلي لها بهارات، هي طعم الفاصوليا يكفي، ما يحتاج لا تخلين بهارات ولا أبد. أحمس المعجون كامل ويا البصل، وأحمس اللحم همينه حتى لزق لون. هاي حمسنا على اللحم هنا. شوي ياخذ طعمه ويا المعجون، وأضيفه على الفاصولية. هنا عندي استوت كامل الفاصولية تشوفون، لأنه حارة ما أقدر ألزمها يجي كلش حارة. هسه راح أضيفها كامل وأخليها تفور فورتين لما تعقد. هنا أحب أضيف الفلفلاية حارة، هاي الفلفلاية حارة بس أفتحها من الوسط وأذبها. هسه هنا خليت ملح. هسه خلصنا. هنا الطرشانة كملت، راح أصبها. هاي طريقة والدتي، الله يحفظها، يطول بعمرها ويطول بعمر أمهاتكم يا رب ويحفظ لكم إياهم. شوفوا شلون طرشانة تتعلج وتشهي، تخبل ما ينشبع من عندها، يعني ما تتخيلون، ما أصف لكم الطعم ما شاء الله يا ربي. هاي الطرشانة نوعيتها كلش زين كانت، وحامضة، وشوية الشكر وياها صارت حامضة حلوة، حلاوة والله، حيل طيبة. هذا شكلها. وهاي الفاصولية همين راح نصبها بهذا الشكل. بهذه الطريقة الفاصوليا ما تنمر، تبقى حبايتها بتكاملها. وهاي طبختنا اليوم. يا عيني لا تنسوني باللايك والشير والسبسكرايب، وتضغطون على جرس التنبيهات حتى يجيكم كل شي جديد. أغلبية هاي الأكلة اللي يسووها سوية طرشانة والفاصولية هم أخواننا الأكراد يسووها دائما. وجبة ريوق من يرجعون من صلاة العيد بأول يوم العيد إلهم. سلامي الأخوان الأكراد، في أمان الله.